أهلا وسهلا فيكم أعزائي متابعين قناتي في الفيديو الثاني. أهلا وسهلا فيكم مرة تانية بطلابي اللي حابين يتعلموا يتنوروا ويتمكنوا من اللغة الإنجليزية بكل نواحيها بكل مهاراتها، واللي عندهم زي ما ذكرنا بالفيديو الماضي مشكلة مش عارفين من وين يبلشوا، مش عارفين كيف يبدوا. فأنا عم ببلش معكم من جذور الجذور هون إن شاء الله، وبتمنى تاخذوا كل تفصيلة بالغ الأهمية وبالغ الاهتمام، عشان قد ما كانت بالنسبة لكم الموضوع بسيط بس هو كتير حساس وكتير أساسي عشان نبدأ الطريقة الصح ونكمل صح بإذن الله. بحب أذكركم إنه أنا أو يمكن أنا ما خبرتكم المرة الماضية، أنا شخصيا معلمة لغة إنجليزية ومدربة بخبرة لمدة تقريبا 17 سنة. فيها درست كافة المراحل من البرايمري لحد السكندري، فإن شاء الله بحمد رب العالمين إني أنا لميت بهاي الخبرة بعون من الله سبحانه وتعالى، خبرة تمكنني إني أساعد الطالب يبدأ صح ويتمكن صح، وكنت ألمس المشاكل اللي الطلاب بيواجهوها طول الوقت، سواء طلاب سواء ناس يعني بيحاولوا يبلشوا حياتهم العملية، يحاولوا يبدوا الإنجليزي، والإنجليزي طبعا شيء كتير حساس في حياتنا في هذا الوقت وضروري نتمكن منه. فأنا هون لخدمتكم ولمساعدتكم بإذن الله، بس بتمنى إنكم تتابعوا كل فيديو باهتمام وتعملوا كل الواجبات اللي بطلبها في كل مرة، وكمان تتابعوا كل التفاصيل تحفظوها عشان لما ندخل الفيديو الثاني تكونوا أموركم كتير منيحة ومتمكنين كتير من الفيديو السابق. هيك بتكونوا إن شاء الله ماشيين على الطريق الصح. ويلا نبلش بمجموعتنا الجديدة من المجموعة الثانية للحروف وأصواتها اللي رح نحكي عنها اليوم. يلا نبلش. الآن بمجموعة الحروف اللي موجودة أمامنا، الحرف الأول اللي موجود عندنا هو حرف الجي. زي ما احنا شايفين في عندنا الأبر كيس واللور كيس. الأبر كيس هو الحرف الكبير، أو من نقدر نقول عنه كمان هو الكابيتال لتر، والحرف الصغير اللي هو السمول لتر. حرف على الشمال كابيتال، على اليمين سمول لتر. الجي هو اسمه جي لكن صوته مختلف تماما، هو ج ج. إذا صوت حرف الجي ج ج. غالبا في أغلب الكلمات، أحيانا في حالات نادرة يلفظ جي ورح نتحدث عن هاي الحالات، وأحيانا لا يلفظ. لاحقا في فيديوهات متقدمة رح نحكي عن هاي الحالات. مبدئيا احنا رح نركز على صوت الحرف الأساسي. إذا صوت الحرف جي هو ج ج ج. يا ريت نعيد الصوت مع بعض وننتقل لبعض الكلمات اللي بتحتوي على حرف الجي. نمبر 1 go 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 تعني يذهب. هي فعل، عبارة عن فعل يذهب. طبعا أكيد إحنا متمكنين من العربي، بنعرف أمورنا في العربي كيف يعني فعل وشو يعني اسم. go يذهب. نعيد الكلمة مع بعض نركز على المعنى. الكلمة الثانية gate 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 تعني بوابة، تبدأ بحرف الجي. gate بوابة. Number 3 garden garden. الجاردن here معناها حديقة، برضو بدينا بحرف الجي garden. ننتقل للمجموعة الثانية حرف الاتش. حرف الاتش هون capital letter والسمول letter زي ما احنا شايفين. الكابيتال letter طبعا والسمول letter كل واحد فيهم له استخداماته، بس مبدئيا حابة أعطيكم هيك نوت عنها ورح نرجع نحكي برضو بالتفصيل. الكابيتال letter يستخدم لما بتيجي الكلمة في بداية الجملة، فأول حرف في هاي الكلمة بيكون capital letter، شرط لازم يكون capital letter. والحالات الأخرى هي أسماء الأعلام، أسماء الأماكن، أسماء الناس، أسماء الأشخاص، أسماء البلاد، أيام الأسبوع، أيام الشهر، نحتاج فيها نستخدم الكابيتال letters. الآن صوت حرف ال H هو number 1 hat hat تعني قبعة. number 2 hair hair. يا ريت نعيد الكلمة والصوت نركز عليه. hair معناها شعر. آخر كلمة hand
hand معناها يد. يد هي الهاند. ننتقل للمجموعة الثالثة. المجموعة الثالثة هي حرف الآي. حرف الآي الأبر كيس أو الكابيتال لتر واللور كيس أو السمول لتر زي ما احنا شايفين. Number 1 insect. insect. Number 2 internet. internet. Number 3 ink. زي ما لاحظتوا صوت الحرف هو إيه. اسمه I لكن صوته إيه إيه إيه. يا ريت نردد الصوت. insect number 1 تعني حشرة. internet تعني we all know أكيد الكل عارف ink معناها حبر. تمام هيك هذا الحرف من الحروف اللي كتير مهمة لأنه رح أحكي عنهم مجموعة الفاولز. رح أحكي عنهم نهاية حديثنا عن الحروف. رح أرجع أحكي عن مجموعة جديدة اسمها الفاولز وشو أهميتها وكيف تنلفظ والحالات المختلفة للفظها. مبدئيا صوته إي لكن في حالات بتغير الصوت رح أحكي عنها لقدام إن شاء الله. So 3 words insect, internet and ink. Let's go to the the fourth one which is J. J. حرف الJ capital letter and small letter صوته تقريبا مشابه لاسمه J J J J J. So number 1 jacket. jacket أتوقع jacket في اللغة العربية. Number 2 jar. jar which means المرتبان في اللغة العربية اللي بنحط فيه ممكن عسل إلى etc. So jar. Number 3 jelly. jelly وطبعا هو إشي كتير كلنا بنحبه بنتفق على إنه هو إشي كتير زاكي. الجيلو باللغة العربية so jelly. ننتقل لآخر حرف في المجموعة واللي هو حرف الكي. حرف الكي K capital letter and small letter كتير الفرق صغير بينهم بس إنه الشحطة اللي فوق في الكابيتال letter بتمتد لأول سطر أو بتكون أطول شوي. الكي small letter بتكون أقصر. That's it. ننتقل لصوته ك ك so K صوته ك. نبلش kettle. kettle واللي بتعني إبريق اللي بنستخدمه طبعا كلنا في بيوتنا kettle. Number 2 kid. kid طفل طبعا. Number 3 king. king يعني ملك. هيك بنكون خلصنا الكلمات. تركزوا لي كتير منيح على أصواتهم وعلى أصوات الحروف اللي ركزنا عليهم. بحب أنوه هون إنه إن شاء الله قريبا رح نبلش أعملكم زي كتيبات فيها طريقة كتابة الحروف مع الكلمات اللي تعلمناها وزيادة عليهم to trace them يعني تكتبوها بالطريقة الصحيحة وتتعلموا الكتابة بالطريقة الصح مع معاني الكلمات للتذكير إن شاء الله. رح يكون متوفر قريبا عشان برضو يساعدكم في الطريق. فاللي عنده مشكلة في الكتابة حابب يطور الهاند رايتنج هذا كله رح يساعده بإذن الله. الآن أصدقائي رح أعرض عليكم المجموعة الأولى من صورنا واللي المفروض منكم أنكم تحاولوا تربطوا هاي الصور بالكلمات اللي تعلمناها سابقا. يعني نرجع بالذاكرة قائمة الكلمات الموجودة أمامكم تربطوا الصورة بالكلمات وما ننسى نركز على صوت الحرف. نبلش وراح أعطيكم 20 ثانية. بتمنى تكونوا حزرتوا الكلمات اللي موجودين معنا. خلينا نفكر فيهم مع بعض ونقرأهم مع بعض ونركز على صوت الحرف ونتذكر المعنى كتير منيح. Number 1 garden. Number 2 go. Number 3 gate. كمان مرة ننتقل لمجموعتنا الثانية والlist of words 3 words طبعا
نحاول نربطهم بالبيكتشرز أو الصور الموجودين قدامنا. again راح أعطيكم 20 seconds 20 ثانية. بتمنى نكون تذكرنا كل الكلمات مع بعض، نرجع نلفظهم ونركز على صوت الحرف اللي موجود لعنا واللي هو حرف ال H وصوته hair hand hat. تمام، كمان مرة نرجع لمجموعتنا الثالثة ونفس الخطوات، نحاول نربط الصورة بالصوت وبالحرف وبكلمات اللي تحدثنا عنها. 20 seconds again. بتمنى تعرفوا كل الكلمات. Let's start. اوكي، كتير حلو. الكلمات هم let's start مع بعض. internet ink insect. The letter is I. الحرف هو I والصوت إي. تمام، نركز بالمجموعة اللي بعدها. هلأ مجموعتنا الحلوة اللي قدامنا نفكر في الكلمات وأتوقع إنهم بسيطين والحرف برضو بسيط. تذكروا الكلمات وتذكروا الصوت. وأجان 20 seconds. تكونوا عم تحذروا الكلمات وتكونوا لقطوا، وفي حال ما حذرناهم ما في مشكلة، بنرجع للفيديو أكثر من مرة وبنتذكر الكلمات. الكلمات هم jar مرتبان jacket jelly. الآن وصلنا لآخر مجموعة عنا لفيديو اليوم. ركز كتير منيح فيهم ونحاول at the end نعمل rating، يعني تقييم لنفسنا قد ايه حصلنا في كل الكلمات، وقد ايه حصلنا منهم، كم كلمة عرفنا، كيف كان اللفظ، تمام أو لا. بتمنى لكم التوفيق بالمجموعة الأخيرة وآخر 20 ثانية. مع بعض king kettle kid king kettle king kid. ثلاثتهم ببلشوا بحرف الكاي واللي صوته ك. وهيك أصدقائي الحلوين بنكون وصلنا لنهاية الفيديو الثاني لليوم. بتمنى إني أكون فدتكم، بتمنى إني أتليست يعني وصلت لطرف الخيط، إني بس أوصلكم لطريق إنه الموضوع بسيط. هو بسيط لكن بده متابعة فقط لا غير وثقة بالنفس. إذا أنت واثق من نفسك وشغال على حالك، أكيد أنا أكيدة إنكم رح توصلوا للنتيجة اللي أنتوا حابينها وكمان أكتر بكتير. فبتمنى منكم بس المتابعة أول بأول، تركيز على معاني الكلمات، لأنه إحنا عم نبني لغة، فبدنا برضو يكون عندنا مجموعة كلمات، وبنفس الوقت على أصوات الحروف اللي هي كتير أساسية جدا، عشان لقدام رح نبلش نقرأ مع بعض، نتعلم القراءة بالشكل الصحيح، ورح ناخد لسه مستوى أعلى من هيك. فنبلش بالمستويات البسيطة متمكنين منها بالشكل الصحيح لقدام، عشان يكون الوضع برضو بسيط وسهل بالنسبة لنا. هذا كل إشي لليوم. بنهاية الفيديو طبعا تعرفوا عنا واجب، عندي group of words list of words، بدي إياكم تركزوا كتير منيح وتستخرجوا لي الكلمات اللي بتحتوي على حرف الجي. تقريبا عنا 15 كلمة، تحاولوا تستخرجوا لي منهم الكلمات اللي بيبدوا بحرف الجي لو لفظيا. في حال قدرتوا تلفظوهم بالشكل الصحيح تقدروا إنه ترجعوا لجوجل وتستخرجوا كتابة الكلمات من جوجل. أنا بالنهاية تركت لكم الليست الصحيح والأجوبة، بس بتمنى إنكم ما تطلعوا نهائي على الأجوبة إلا في حال تحاولتوا وسمعتوا الأوديو أو الوردز أكثر من مرة ومرتين وثلاثة ولحد 10. It's okay.
بتمنى لكم كل الحظ وكل الحياة اللطيفة السعيدة السهلة والميسرة بإذن الله تعالى. أشوفكم على خير بالفيديو الجاي. إلى اللقاء. أصدقائي الأعزاء، هلأ رح نبلش في الهومورك تبع اليوم. الهومورك الخاص فينا لليوم هو إنه أنا رح ألفظ أو أحكي معكم مجموعة كلمات، تقريبا 13 كلمة. 8 من هدول ال 13 كلمة بيحتووا على حرف الجي اللي تم الحديث عنه previously سابقا في هذا الفيديو. فأنا بدي منكم تحاولوا سماعيا تستخرجوا هاي الكلمات، لأنه بدنا نبلش نتدرب مع بعض على مهارة الاستماع. فبدي تركزوا شوي وتحاولوا تستخرجوا لي 8 كلمات اللي ورد فيهم حرف الجي. Let's start. الكلمات هم game, garden, apple, glass, cold, garage, house, train, grape, guitar, globe, moon, chair. هاي هي الكلمات. خذوا وقتكم، حاولوا تستخرجوا الكلمات اللي حكينا انها تحتوي على حرف الجي. طلاب الحلوين، هدول هم الكلمات اللي تم ذكرهم سابقا. بتمنى من قلبي انه تكونوا عرفتوا كل الكلمات او معظمهم. برضو في حال ما عرفناهم، احنا لسه في بداية الطريق، ومهارة الاستماع مهارة مو بسيطة ابدا. فبتمنى لكم كل التوفيق ونشوفكم على خير.